الساعة راهي 3 تاع الصباح، راني انا ورضوان قدام دار محمد سليماني champion تاعنا. نقولوا له est-ce que يعطينا بروتين، est-ce que ما يعطيناش، نديروا له الصدمة البوم. تبعونا. هاي رضوان، شوف انت. انا تسمع السلام عليكم محمد، rendez-nous service باك ربي يحفظك. عبالي راح الحال، شوية بروتين برك، شوية بروتين برك ربي يحفظك. حبينا نديرو شوية الحديد. خير خير. شحال الساعة؟ يا rendez-nous service، rendez-nous service ربي يحفظك. عاد راك تهضر sérieux؟ ولا غير sérieux يا خا، ربي يحفظك ربي يحفظك. راكم لهنا في الدار راقدين ولادي، واش بيك تما؟ خلاص عطينا بروتين وانا رايح. ربي يحفظك. عادل روح روح روح. ربي علاه يا خو؟ ولا غير sérieux. كاميري ما على بالي. اي normal برك حتى معاك. عادل روح يا حميم. ربي يحفظك برك، الله يجازيك. خلاص هذا خلاص. شوية sérieux ولا غير sérieux؟ والله ما caméra cachée برك. يخلص يخلص شوية بروتين. يخلص. هذا قال ولا لا؟ شوف هذا والله العظيم غير هو حاب يقول لك حاجة. لا كبير على بالك رضوان ريح. طب سمعتها من الفوق ولا من التحت؟ تمابل على بالك انت يا ما تمابلش. خلاص خلاص والله غير خلاص. قال لك واسمه programme. خلاص والله غير خلاص. خلاص غير programme، غير programme هكا خفيف وصحيح. sérieux normal. البروتين. يخلص. شوية بروتين، شوية بروتين ماشي مشكل. هذا ها sérieux. واش عليه بروتين؟ حقرونا بروتين. والله غير حقرونا. كل خطره راهم يطلبونا. انا خاوتي بروتين، خلطتكم دوزه دوزه في الشباب. هي OK صحيت صحيت. شوف اسمع، ما كاش problème. انت تشربها deux fois، deux fois. هاي ها ها ça va، هاي ça va. ولكن مليح ربي انا نوض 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 امشي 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 زيد زيد.